هات الفرشة والرولة وتعالى مع بعض نتعلم في 5 ساعات بس ازاي نعمل الباب الجميل ده. يلا بينا يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد مع وسيم كمال للإبداع. النهاردة هنتعلم في خطوات سهلة وبسيطة ازاي تدهن الباب الحديدي اللي انتوا شايفينه ده. بصوا يا شباب، ده كان باب اتضاف عليه صاج زي ما انتوا شايفين. فبنبدأ أول خطوة هي صنفرة الباب من الصدى عشان هدهن دهان برايمر. نخش في الخطوة التانية وهي ايه الأدوات اللي بستخدمها في طلاء الباب. زي ما انتوا شايفين فرشة ورولة وتنر ولاكيه، كيلو لاكيه، وهنا جالون برايمر. ايوه يا شباب، البرايمر ده لازم يدهن على الباب الحديد وبالذات الصاج قبل ما ندهن اللاكيه بتاعنا. زي ما انتوا شايفين احنا جايبين برايمر لونه رمادي. انا بحب يا شباب اضيف عليه لاكيه، كيلو لاكيه سينيتال بضيفه على البرايمر ده، بيديله صلابة وبيديله لمعة وبيخفف اللون كمان شوية من الرمادي، بيخليه رمادي فاتح. في ناس كتير جدا بتحب تدهن الباب كله برايمر باللون الرمادي ويسيبه على كده، بس احنا النهاردة هندهنه لون اسود. بجيب تونر زي ما انتوا شايفين وابدأ اضيف على الكيلو ده بنسبة 10% من الجالون، يعني بملى الكيلو زي ما انتوا شايفين وابدأ اقلب كويس عشان اخد البواقي اللي موجودة في اللاكيه الابيض واضيفه على الجالون وابدأ اقلب كويس جدا حوالي بتاع 3-4 دقايق. هلاقي اللون وصل معايا للون الرمادي الفاتح شوية زي ما انتوا شايفين يا شباب، هو ده اللون، وتخفف بنسبة 10%، وبقى كده جاهز لدهان الصاج الحديدي اللي لسه مركبه. طبعا احنا بنحاول نلزق التيب او اللزق حوالين الباب عشان نحمي الرخام او البلاط. نبدأ في الخطوة الثالثة وهي تنظيف الباب. زي ما انتوا شايفين يا جماعة، انا بعد ما بصنفر الباب الحديد ده بصنفرة حدادي بنظف زي ما انتوا شايفين لو في شوية أتربة أو من الصنفرة، وابدأ في الخطوة اللي بعد كده وهي طلاء الباب الحديد برايمر. زي ما انتوا شايفين انا بجيب الفرشة بتاعتي وادهن في الزوايا بتاعة الصاج. بصوا يا شباب، هنا بتاخد وقت أكبر شوية عن الكمبلوسر اللي عملناه الفيديو اللي فات. وبعد كده أمسك الرولة بتاعتي وادهن زي ما انتوا شايفين بطريقة سهلة وبسيطة. احنا كده هنا بندهن برايمر ده يا شباب في الظهر. طب في واحد يسأل لي هو البرايمر ده بينشف بعد قد ايه؟ بصوا يا شباب، الباب ده بينشف بعد حوالي ساعة، يعني الباب ده بيجف بعد حوالي ساعة من دهانه. زي ما انتوا شايفين بعد ما خلصت الظهر الباب الحديد بعمل الوجه الأمامي للباب عشان وقتكم انا بجري الفيديو. طبعا بياخد وقت اكتر من الكمبرسور زي ما انا قلت. الكمبرسور احنا في ساعة واحدة بس خلصنا الباب ده، اما هنا حوالي بتاع 2-3 بدهن البرايمر بتاعي، وده بديله وش واحد بس. وبعد كده ببدأ اشوف لو في اماكن معينة ما فاتت مني ببدأ اعملها تاني. اصدقائي الغاليين ما تنسوش تعمل لايك وسبسكرايب وكومنت للفيديو تشجيعا لينا عشان الفيديو يوصل لناس كتيرة. بعد ما انتوا شايفين يا شباب احنا خلصنا ازاي الباب وصل للدرجة دي، ما تبخلش علينا بلايك عشان عايزين الفيديو ده يوصل ل1000 لايك بتشجيعكم لينا. وزي ما انتوا شايفين احنا خلصنا الباب من الامام ومن الباب من الخلف بالبرايمر. هبدأ اشتغل بعد كده في الخطوة اللي بعد كده، وهنا هنوصل للخطوة رقم 5 وهي تحضير دهان الباب بلاكيه اسود. زي ما انتوا شايفين انا بجيب التنر وبضيف بنسبة 10% بس فقط، بضيف بنسبة 10% تنر وابدأ اقلب كويس جدا في وقت حوالي من 4-5 دقايق. ابدأ اقلب كويس جدا عشان يتفاعل التنر مع اللاكيه. والتنر هنا ليه فايدة يا شباب، ان بيخلي الدهان بتاعي يجف بسرعة. هنبدأ نخش في
نخش في الخطوة رقم 6 وهي طلاء الباب لاكيه اسود. زي ما انتم شايفين يا شباب ببدأ اعمل الزوايا بالفرشة زي ما احنا اتعلمنا بطريقة سهلة وبسيطة. بمسك الفرشة وابدأ اخد الزوايا بتاعتي كلها في الباب. طبعا يا شباب انا المفروض ابدأ من فوق لتحت، بس انا عشان انا عامل برايمر فمستني ياخد وقت اكتر في النشفان، فببدأ اشتغل بالفرشة وبعد كده امسك الرولة زي ما انتم شايفين وابدأ ادهن بطريقة سهلة وبسيطة. صدقوني يا شباب اي حد يقدر يعمل اللي انا بعمله ده. ما تجيبش صنايعي يقول لك 1000 جنيه و2000 جنيه عشان ادهن باب حديد. انت بأدوات بسيطة جدا بتكلف حوالي 200 300 جنيه هتبدأ تعملها لوحدك زي ما انتم شايفين بخطوات سهلة انا بأكد عليها. بمسك الفرشة اعمل الزوايا الاول وبعد كده باخد الرولة بتاعتي وابدأ اشتغل في الباب كله. بأكد يا شباب دعمكم ليا بالفيديو بلايك واشتراك في القناة بيشجعني ان انا استمر. بدهن زي ما انتم شايفين الرولة ازاي. بخلص الباب من فوق لغاية ما خلصت ظهر الباب الحديد زي ما انتم شايفين. اصدقائي الغاليين ما ننساش نعمل لايك عشان نوصل الفيديو ده ل1000 لايك من اجمل اصدقاء. زي ما انتم شايفين ببدأ ادهن الباب الحديد بتاعي بالفرشة. اصدقائي انا عملت الفيديو ده عشان انا كنت عامل فيديو قبل كده بالكمبلوسر ودهنت باب حديد. في ناس كتير جدا في الكومنت طلبت مني طب احنا لو ما عندناش كمبلوسر وعايزين ندهن بالفرشة والرولة، فعشان كده عملت لكم الفيديو ده مخصوص ليكم. واي حد هيطلب مني في كومنت طريقة لدهان اي شيء انا هستجيب للكومنت ده وهبدأ اعمل لك فيديو خاص ليك انت. اتمنى ان انتوا تشاركوني رأيكم في كومنت، ولو في اي ملحوظات ببقى مبسوط جدا لتشجيعك ليا. زي ما انتوا شايفين يا شباب ببدأ ادهن الباب كله. بياخد وقت معايا حوالي من ساعتين لساعتين ونص دهان اللون الاسود. زي ما انتوا شايفين بعد ما خلصت الباب الاسود كله ببدأ زي ما انتوا شايفين في اماكن معينة انا سايبها ليه عشان هعمل لون تاني. الباب ده يا شباب انا عملت زي ما انتوا شايفين الباغة دي شديدة شوية. بدل ما اعمل الباب كله صاج لا انا اقترحت عليهم ان احنا نقفل البواقي ده كلها بباغة ونقفلها بأزميل زي ما انتوا شايفين. بطريقة سهلة وبسيطة هتوفر معاك فلوس كتير جدا ومنها تدي إضاءة للمدخل. دي حرية شخصية لكل واحد فيكم. في ناس بتحب تقفل الباب كله بالصاج، انا اقترحت عليهم ان احنا ما نقفلش الباب كله ونبدأ نعمل اللي انتوا شايفينه ده. في فيديو هينزل يا شباب السقف اللي انتوا شايفينه ده مذهب بلاطات بطريقة حلوة جدا معجون هيوفر معاك فلوس كتيرة جدا عشان تعمل لك الديكور الجميل ده. وبكده نكون خلصنا الباغة بتاعة الباب كله. زي ما انتوا شايفين الباب بقى شكله حلو جدا. ودي الباغة يا شباب شديدة جدا وفي نفس الوقت بتدي إضاءة حلوة. نخش في الخطوة اللي بعد كده وهي خطوة رقم 7 وهي طلاء اللون الذهبي. بصوا يا شباب أنا أهم حاجة في اللون الذهبي ده اللي أنت لازم تقلب كويس جدا لأن الخامة بتاعت اللون الذهبي بتكون موجودة في آخر العلبة، فلازم أقلب كويس جدا وأبدأ بدهن إيه زي ما أنتوا شايفين البرواز بتاعي. كنا عاملين فيديو قبل كده في باب زي ما انتوا شايفين اهو على اليمين كان في بعض الوردة او بعض الرسومات ببدأ اعملها ذهبي. فعلى حسب الباب الحديد بتاعك بتختار اشكال معينة او مكان معين بتحط فيه الذهبي عشان بيدي جمال للباب الحديد. زي ما انتوا شايفين انا لقيت برواز معين كده في الباب فبدأت احدد البرواز ده وبدأت زي ما انتوا شايفين اشتغل عليه كله باللون الذهبي. في انواع كتير جدا من اللون الذهبي. في لون سامحوني بيكون رخيص شوية عشان كده بيبدأ اللون ده بيضيع او بيبهت. عشان كده بنصح كل اصدقائي
تعمل اللون الذهبي الإيطالي، ممكن يكون أغلى شوية، وهكتب لكم في صندوق الوصف إيه هو الأسعار بتاعته. زي ما انتم شايفين أصدقاء، جميل، شكل جميل جدا، وهيظهر معاكم في صندوق الوصف وفي آخر الفيديو فيديوهات كتيرة جدا. أتمنى تخش تشترك وتتفرج على الفيديوهات وتقول لي رأيك إيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.